نور يا أبو الذهب. إذا كنت أبضيت أواجهني أواطي أبود. أنا بعرف إنك عم تسمعني، بس ما بدك تواجهني، بتعرف ليش؟ لأنك جبان ما بيطلع بإيدك إلى الغدر. ذكري لك عبود، ما واجهني. يا غدارة، عامل لي أبضاي وعم تتعدى على حقوق الناس؟ لك شو ذنبه الدرويش أبو فهمي اللي تحرقه دكانته؟ إذا كانك أبضاي في بوشك شوارب اطلع. لك أنا نوري أبو تهاب. لا تطلع يا شبان. بس قسما عظما، إذا بدرى أنك جيت على حارة اللوز وأزيت حدا فيها، ما تلوم إلا حالك يا غدار، ما تلوم إلا حالك. وأنا نوري أبو الدهب، أنا نوري أبو الدهب، وأنت تعرف منيح من نوري أبو الدهب. لك عبود،